في برنامج الدكتور بيرارد للتكامل السمعي بنعمل فحص سمع. ده جهاز فحص السمع. في العيادات السمع عادة بيفحصوا 6 ترددات. احنا هنا في برنامج التكامل السمعي بيرارد بنفحص 11 تردد. الهدف مش التشخيص حالة السمع بقدر ما احنا عايزين نعرف الكيرف او منحنى السمع ماشي ازاي، نعرف اذا كان في ترددات فيها حساسية زايدة او ترددات فيها حساسية اقل، لانه ده بيفيدنا في حالة ان احنا عايزين نركز على ترددات معينة بواسطة الفلاتر اللي على جهاز الاير ديوكيتور. في فحص السمع المفروض انه الشخص بيحط سماعات دي على ودانه وبيمسك ده في ايده وبيضغط لما بيسمع صوت، بيضغط على الزرار. في حالات الأطفال الصغيرين أو حتى الكبار الغير مدركين أو الغير واعيين أو حتى الغير متعاونين ما بنعرفش نعمل فحص سمع نعول عليه في موضوع الفلاتر. لكن عايز أقول إنه في كل الأحوال سواء عملنا فحص سمع أو ما عملناش النتائج غالبا واحدة. فحص السمع يميزه إنه بيدينا فرصة إن احنا نركز على ترددات معينة بفلاتر على الجهاز بآلية معينة. كمان بيدينا الفرصة إن احنا نشوف ايه التطور اللي بيحصل على مدى 10 أيام اللي هي فترة البرنامج، لأن احنا بنعمل فحص قبل ما نبدأ وبعد 10 جلسات وبعد 20 جلسة.